السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد حمدي، وإحنا لسه مكملين معاكم سلسلة الديس اسامبليز أو السلسلة بتاع الفك المنتجات، أو بمعنى أصح اللي هي سلسلة الدي اف دي اللي هي ديزاين فور ديس اسامبلي. يعني إيه ديزاين فور ديس اسامبلي؟ يعني إن إحنا بنبدأ نفكر في الحاجة من ناحية لما تيجي تصمم منتج، ازاي بتفكر ان المنتج ده بعد ما يتعمل ويتصنع ازاي هتقدر تفكه بسهوله. فانت بتحط في الديزاين عمليه التصميم اللي انت بتعملها، بتخلي بالك وتحط في اعتبارك ان المنتج ده ازاي هتقدر تفكه بعدين. طيب احنا ليه بنعمل حاجه اسمها الدي اف دي او الديزاين فور ديس اسامبلي؟ لان انا احاول، في ناس كتيره زعلت ان في اكسبريشنز او في مصطلحات كتيره بالانجليزي، اللغه الانجليزيه، فهنحاول ان احنا نقول بقدر المستطاع الحاجات باللغه العربيه. فبكل بساطه كده، احنا ليه بنعمل عمليه الديزاين فور ديس اسامبلي، او بنعمل عمليه ان انت بتبدا تعمل تصميم من ناحيه، او بتاخد في اعتبارك ان انت المنتج ده هيتفك ازاي بعد كده، عشان كذا حاجه. اول حاجه عندنا في حاجه اسمها الترانسبورتيشن، النقل، ان انت عشان تنقل الحاجه، وده برضو اتكلمنا عليه في الفيديوهات اللي قبل كده، وبرضو هنقوله في كل اول فيديو. عمليه الترانسبورتيشن، انت لما بتيجي تنقل حاجه من مكان لمكان لازم تفكها. لو منتج كبير، لو منتج صغير مش هتفرق معاك. فعمليه الديس اسمبلي او عمليه الفك مهمه جدا. عمليه الصيانه، المينتننس، لان انت لما تيجي تصلح حاجه فلازم تعرف ازاي تفكها. عمليه الابجريد، الابديت، يعني انت مثلا دلوقتي عايز هتحدث حاجه، هتعمل تحديث لمنتج او هتغير فيه حاجه، زي لابتوب مثلا، هتغير فيه رامات، هتغير فيه هارد، هتعمل فيه اي حاجه. فعمليه التحديث، الابجريد، ده برضو يعتبر واحد من الحاجات المهمه جدا اللي احنا بنعمل عشانها الديزاين فور ديس اسمبلي. وطبعا معانا حاجه تانية مهمه جدا اللي هي عمليه السورتنج والفاسيليتيشن. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت دلوقتي الحاجات اللي انت بتستخدمها، في عندك حاجه باظت خالص، فتقدر ازاي تعمل سورتنج للكومبوننتس، او تبدا تصنف الكومبوننتس او الاجزاء اللي موجوده عشان تقدر تستخدمها في حاجات تانية. زي مثلا لو في تروس، في شويه جيرز في منتج تقدر تستفاد بيها في منتج تاني، في شويه سوست سبرينجات، السبرينج تقدر ان انت تستخدمه في حاجه تانية. فالفكره كلها، الاوبجيكتيف بتاع الديزاين فور ديس اسمبلي والديزاين فور مانيفاكتشرابيلتي، ان انت بتبدا تشوف ايه الحاجات، البيربس او ايه الغرض من عمليه الديزاين، او يعني انت بتاخد في اعتبارك ان انت بتعمل ديزاين للمنتج، بتخلي بالك المنتج ده هيتفك ازاي، او هيتعمل له ديس اسمبلي ازاي. مش بس كده، واحد من الحاجات الجميله اللي احنا عاملين حسابنا في الفيديو هنا، ثواني لحظه واحده، ايه اللي طلع ده؟ من الحاجات الحلوه قوي اللي احنا في الفيديو، سلسله الفيديوهات بتاع الفك او الديس اسمبليز اللي احنا بنعملها، ان انت تبدا تبص او تاخد في اعتبارك اللي بيصنع المنتج بيصنعه ازاي. نبدا نعمل زي برودكت ريفيو من ناحيه الديزاين او من ناحيه التصميم، يعني مش من ناحيه الفانكشن. يعني انا ماليش دعوه المنتج ده شغال ازاي، كفاءته عامله ايه، كفاءته حلوه وحشه، لا، انا ببص عليه من ناحيه، من منظور التصميم، من البروسبكتيف بتاع الديزاين، من الديزاين بروسبكتيف. يعني هل هو الراجل مصمم المنتج ده بطريقه كويسه؟ هل في عيوب؟ هل في حاجات زياده؟ هل في حاجات هو ما خدهاش في اعتباره؟ فاحنا بنبدا نعمل برودكت ريفيو، يعني بنبدا نعمل نظره عامه على المنتج بتاعنا، نشوف الراجل اللي صنعه او الشركه اللي صنعته على اي اساس، او خدت في اعتبارها ايه في عمليات اللي هي الكونسبتس بتاعه الدي اف دي، الديزاين فور ديس اسمبلي. فهنمشي واحده واحده مع بعض كده، هنشوف ايه الحاجات اللي عندنا. في منتج معانا النهارده جميل، هو المنتج ده بلاور او منفاخ، ده اللي بينفخ الهواء، اللي بينفخ الاتربه. المنتج ده شغال، مش بايظ. فهنبدا نفك واحده واحده، هنعمل له برودكت ريفيو، نبدا نشوف ايه الكومبوننتس اللي جوه، الناس خدوا في اعتبارهم ايه، طب الحاجات دي صح ولا غلط، طب في حاجات زياده، في حاجات ناقصه. يعني هنبدا نبص عليه من ناحيه، من منظور المصممين او من منظور البرودكت ديزاينرز. طيب، قبل ما نبدا الفيديو ده، ان شاء الله الفيديو اللي جاي باذن الله هيبقى معانا فيه الشانيور، او اللي هو المتاب او الدريل. الشانيور ده هيبقى شانيور اي بي تي، اللي هو الكراون ده. هنبدا نمسكه واحده واحده، هنبدا نفك ونعمل كريتيك او نعمل برودكت ريفيو للشانيور ده. طبعا لازم يكون معانا فانوس المفكات او طقم المفكات عشان تقدر تفك براحتك من غير اي مشكله. هنا لو جينا بصينا، احنا عندنا فيه شويه مسامير كتيره جدا، وده يعتبر عيب من العيوب، او العيب من العيوب.
ان احنا عندنا هنا في ادي 1 2 3 4، يعني في اليد دي او الهاندل دي عندنا فيه 4 مسامير او 4 سيت سكروز صغيره. نفس الكلام هنا الجنب التاني في الوش الكفر الجنب التاني، هلاقي فيه ادي 1 2 3 4 5، يعني بالاجمالي كده يعني ان توتال كده عندنا فيه 9 مسامير. تمام. طيب مبدئيا الناس بتوع البرودكت ديزاين او الناس اللي هم مصممين المنتجات المفروض يقول لك ايه وانت بتيجي تعمل ديزاين لمنتج، المفروض بتقلل عدد المسامير على قد ما تقدر. طيب هنا احنا المفروض نعمل ايه؟ يعني ممكن تعوض تعمل 2 وتعمل الباقي حاجه اسمها سناب لاتش، او اللي هو حاجه زي الشفه او العاشق والمعشوق اللي هم بيدخلوا في بعض، زي مثلا حاجه زي ظهر الريموت الكنترول بتاع البطاريه. لما بتيجي الريموت الكنترول بتاع التلفزيون لما تيجي تغير البطاريه تلاقي في حاجه اسمها لاتش ورا. اللاتش ده او سناب فيت ده ممكن يكون فيتشر يستغنى او يعوضني عن ان انا ممكن مثلا استخدم مسمارين. يعني انا ممكن اعمل 2 بس والاثنين التانيين اعمل مكانهم اللاتش او اعمل مكانهم اللي هو العاشق والمعشوق ده. فاول يعني ديس ادفانتج شايفينه في الديزاين اللي عندنا، احنا مش بنتكلم على المنتج، يعني المنتج كشركه انجو من الشركات الصينيه الجميله جدا الصاعده جدا في مجال التولز والعدد والادوات، اللي بدأت تاخد سمعة وريبيتيشن جميلة جدا في السوق والمجال. بس يعني احنا بنبص على المنتج بصفة عامة. يعني هو الناس كلها بتشتغل برضو، يعني احنا قلنا برضو قبل كده في اول فيديو ان انت من الاوبجكتيفز بتاعتنا او من الاغراض بتاعتنا في الفيديوهات دي ان انت ممكن تعمل حاجه اسمها ار ان دي يعني ريسيرش اند ديفلوبمنت. يعني انت تقدر تشوف المنتج ده الناس فكرت فيه ازاي، تبدا تشوف ايه ممكن تعمل زيه. يعني منتج زي ده يعني احنا لما نيجي نفتحه، انا فكيته قبل كده كذا مره، كل المكونات او كل الاجزاء اللي فيه او كل الكومبوننتس اللي فيه تقدر تعملها بكل سهوله من غير اي مشكله وتبقى رخيصه جدا. فليه احنا ما نعملش منتج زي ده عندنا؟ يعني منتج سهل وبسيط مفيش فيه اي مشكله خالص. فيعني ده برضو حاجات اللي هي الار ان دي، ده يعتبر واحد من الاوبجكتيفز بتاعتنا اللي هو ريسيرش اند ديفلوبمنت او تطوير البحث والتطوير في المجال بتاع تصميم المنتجات. طيب هنبدا كده بسم الله نفك واحد واحد، مسمار مسمار. طبعا في ناس بتحب تجيب اللي هو السكرو درايفر اللي هو اللي بالهواء ده اللي هو بالكهرباء عشان يسهل معاك، بس للاسف ده بيبقى مشكلته ان هو مش بيقدر يعزم معاك في الاخر، مش بيديك التورك المظبوط او مش بيقفل معاك، يعني ممكن يبوظ راس المسمار. فبيستحسن ان انت تستخدم المفكات العاديه. طبعا احنا هنا بناخد وقت كتير في الفك، فالديزاين فور ديس اسمبلي او عمليه التصميم من منظور فك المنتج مش حاجه حلوه ان انت تبدا تفك كتير. المفروض انت عشان تصلح او تعمل تحدث حاجه او هتستفاد منها في حته السورتنج، المفروض ان انت تفكه بسهوله، يعني ما يبقاش فيه مشكله في عمليات الفك. طبعا هو ده ما اتفكش قبل كده، احنا فكينا البلاور، انا فكيت كذا بلاور قبل كده، يعني ربنا يمسيه بالخير دكتور احمد مهيب هو اللي علمنا الماده دي. فكان في بروجكت عندنا، كان في مشروع وانا طالب زمان، كان برضو حاجات اللي هي الدي اف دي والكلام ده، كان على بلاور تاني، عملته برضو على بلاور بس كان على بلاور تاني. طيب احنا دلوقتي لما نيجي نفك طبعا تتاكد كويس جدا ان انت مش فاتح، مش حاطط الفيشه في الكهرباء تجنبا لاي مشاكل في الكهرباء عشان ما نتكهربش. طيب دلوقتي احنا فكينا اول كفر، يعني نحاول نظبط الكاميرا كده شويه. تمام. طيب احنا دلوقتي فكينا اول 4 مسامير اليد. جميل. من جوه هنا عندنا في بلاستيك انكلوجر او حاجه بلاستيك، يعني اليد البلاستيك فيها المكان بتاع الزرار وطالع منها السلوك زي ما احنا شايفين كده. تمام. فده كده يعتبر اول جزء في البلاور. طيب هنبدا نفك الجزء الثاني، ممكن نركن البلاستيك ده على جنب. طيب من حته ك دي اف ام يعني ديزاين فور مانيفاكتشرابيلتي، يعني الديزاين من وجهه او من منظور التصنيع. لو جينا بصينا على الجزء ده، الجزء ده سهل وبسيط، يعني هو في مالتيبل ريب هنا، يعني الدول ريب
فده من الحاجات برضو الجميلة. شايف شايفينها ولا لا؟ يعني في جروف هنا عشان يتحط في، ده بيبقى حاجة اسمها لاب فيتشر. تمام، فده من الحاجات الجميلة واللذيذة برضو عشان يمنع اي ليكج او يمنع اي تسريب لو في حاجة هتدخل، عشان ما فيش حاجة تدخل جوه او يحصل يعني مشاكل. فده هنا طبعا ده العلامة بتاعت الختم بتاع الاسطمبة اللي هو الوقت والتاريخ. مش عارف باينة ولا لا، يعني هحاول ابينها لكم في الكاميرا. اللي هو ده الستامب ده، هلاقي في حاجة زي سهم كده او ساعة جوه. تمام، ده بيبين لي الوقت والتاريخ وتفاصيل المنتج. تمام، ده كده بالنسبة لأول جزء معانا. طبعا ده اللي هو الحتة الرابر بيس أو الجزء المطاطي. يعني ده مفيش فيه تفاصيل كتيرة. كحتة دي اف ام هو مفيهوش تفاصيل، يعني ده حاجة سهلة جدا وتتعمل بسهولة، مفيش أي مشكلة فيها. طيب نبدأ واحدة واحدة نفك الكفر الأساسي. طبعا احنا زي ما قلنا البلاور ده او المنفاخ ده شغال كويس جدا، هو مش بايظ. فاحنا مش بنفك عشان نصلحه، لا احنا بنفك عشان نعمل برودكت ريفيو. وطبعا في الاخر ان شاء الله هنرجعه تاني زي ما كان عشان نتاكد ان كله تمام، وعشان يبقى الاوبجيكتيف بتاعنا كويس. يبقى لا احنا مش بنفك حاجه عشان نبوظها، لا يعني في ناس تخاف تفك حاجه عشان ما تبص منها، لا احنا بنفك عشان نتعلم. بتاع روبوبيكيا يعني يعني حلله الوقت ان هو يجي يعمل دلوقتي، بس مش مشكله. طبعا يعني انا بحاول على قد الامكان ان انا اعمل الفيديوهات اتكلم بالعربي. احنا لينا اخواتنا واشقائنا في الوطن العربي يعني طلبوا في كومنتات كتيرة ان احنا اللغة تبقى باللغة العربية، فمش عايزين نزعل حد. طيب احنا فكينا الكفر الاساسي البلاستيك. تمام، هنا طبعا برضو في عندي الساعة الختم، ده تفاصيل المنتج اللي هي بيتعمل امتى والتاريخ والوقت والماتيريال. يعني الماتيريال ده اي بي اس مكتوبه هنا، مش عارف باينه ولا لا، المفروض ان هي باينه. تمام، فده من الحاجات الجميله جدا. يعني الكفر ده سهل جدا، ما فيش فيه تفاصيل صعبه في عمليه التصنيع. يعني ده يتعمل على حقن عادي جدا، دكر نتايه. ممكن الحته دي تبقى محتاجه ليفتر او اللي هي الحاجه اسمها زلاقات. يعني في عندي حاجه اسمها زلاقه. تمام، الزلاقات ديت اللي هي لما بيبقى عندي في حاجه اسمها اندر كات. الاندر كات ده لما بيبقى ده كده، يعني منتج زي ده هيتعمل دكر وانتايه. ازاي؟ مش هينفع يتعمل فيه دكر وانتايه على طول عشان في هنا حته داخله لجوه. فالحته دي الدكر هيخرج ازاي من النتايه لما نيجي نحقن ده على اسطمبه الحقن. فهنا عندي فيه حتتين بساط هنا صغيرين هيبقوا محتاجين ليفترز او زلاقات. تمام، فده بالنسبه للكفر ده. طيب لو جينا بصينا هنا هنلاقي في عندي المروحه بتاعه الموتور بتاع البلاور. جميل، طبعا هي دي ممكن تكون متكنتره. دي عايزه مفك تاني، عايزه مفتاح، معلش مش مفك. طيب انا ممكن ادخل اجيب المفك كده، نوقف الفيديو اجيب المفتاح واجي. طيب دلوقتي انا جبت طقم المفاتيح اللي عندي. انا عندي فيه طقم بيب، بس البيب اللي عندي كلها كبيرة. دي اسمها بيبة اللي هي حرف ال. تمام، لا البيبة شغالة كويس. طبعا البيبة بتبقى المقاسين واحد، يعني الناحية اللي فوق زي الناحية اللي تحت. البيبة دي عشان واحدة بتفك بيها بتعزم والتانية بتفك بيها عشان بسهولة. طيب طبعا هي المروحة عشان ما تفكتش قبل كده ف هيبقى صعب شوية ان احنا نطلعها. عايزين نوصل للجزء اللي فيه الموتور.
الفكرة كلها ان تحت المروحة دي في اماكن لمسامير، فلازم المروحة تطلع الاول عشان تقدر تفك النصين دول، النص ده وده. في هنا خط فاصل اللي هو بتاع الموتور، شايفينه؟ تمام، يعني هو كده باين في الفيديو. فعندنا هنا في اماكن مسامير، هو في مسمارين جوه، او اكشلي هم اربع اماكن للمسامير. فلازم المروحة تطلع عشان نقدر نفك الجزئين دول. فهي شكلها كده في هنا حاجة وردة، هنحاول نشوف مفك نوع الوردة. هنا ده صغير، ممكن ده يجي معانا. طبعا ده يعتبر عيب تاني، ان انت بتستخدم كذا نوع من انواع المفكات، وده مش حاجة حلوة في الديزاين. المفروض ان انت في الديزاين لما تيجي تعمل منتج عشان تسهل عملية التجميع والتركيب والفك في نفس الوقت، لازم تعمل حاجة اسمها standardization. يعني ايه standardization؟ يعني تحاول توحد الحاجات عشان تتفك بحاجة واحدة وبسهولة معاك. عايز واحد أصغر سنة. طيب نشوف المشرشر كده، قربنا نخلص كل المفكات وهو لسه. طيب هنحاول بالراحة كده نفكها واحدة واحدة، يعني هي ماسكة جدا. هو هنا في مشكلة كبيرة في المنتج ده، ودي من الحاجات اللي احنا مش بنحبها خالص. يعني اهو ده الناس بتحفظ بيها يعني المنتج بتاعها عشان ما تفكوش. حاجة اسمها الانتي باك اوت. يعني الانتي باك اوت من الحاجات اللي فيها عيوب كتيرة جدا. يعني شايفين المسمار ده؟ المسمار ده داخل حاجة اسمها شحط. يعني ايه شحط؟ يعني ده داخل كبس جوه المكان الهاوسنج او الهول بتاع الفانة. تمام، عشان ما يطلعش لازم، عشان تطلعه لازم تكسر الفانة. طبعا مش هنحاول نكسر الفانة، يعني المنتج شغال وسليم وزي الفل، مفيش فيه اي مشكلة، فمش عايزين نبوظ فيه. فللأسف يعني احنا الفيديو ده كنا حابين ان احنا نوصل للموتور ونفك النصين، بس للأسف شكلها مش هينفع. ليه؟ عشان هنا شايفين، لان انا هحاول اقرب، المسمار ده داخل كبس في البلاستيك بتاع الفانة. تمام، ده معناه يعني مش عارف الريزولوشن واضح ولا لا، يعني عشان تطلعه لازم تكسر الفانة او تكسر الهول ده او توسع الهول ده. فبالتالي لو انت عملت كده معناها ان المنتج كله هيبوظ، يبقى المنتج كله ملوش لازمه. فللاسف يعني هو المنتج شغال وزي الفل، فمش هنضطر ان احنا نعمل العمليه ديت عشان ما نبوظ، يعني خساره. المنتج يعني كويس، بس احنا كنا حابين ان احنا نفك اكتر. بس ده يعتبر عيب كبير جدا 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 في الديزاين. تمام، ليه؟ اولا لو الموتور باظ، يعني الموتور اللي جوه ده نعتبر ان هو باظ وانت عايز تغيره او تصلحه، او تشوف مثلا في سلكه فصلت عايز تصلحها، او وات ايفر ايه المشكله اللي عندك، فانت كده لازم هتكسر الفانه عشان تغير الموتور. فبالتالي لازم هتجيب فانه تانية جديده او تجيب مروحه تانية جديده عشان تعمل موتور. وده يعتبر حاجه يعني الناس المانيفاكتشرز او المصنعين اليومين دول بيتبعوا الاساليب ديت عشان يحفظوا المنتج بتاعهم. بس من منظور المصنع هو كده بيخليك ان انت تلجأ ليه وما تلجأش لحد غيره. فانت كده كده هتضطر عشان تغير الموتور لازم هتغير انا نسيت اربط المسمار حتى كمان. دي برضو مشكلة تانية. عشان تفك ده للأسف، يعني أنا بحاول إن أنا أحاول معاها بالراحة، بس للأسف هي مش هتطلع خالص. لا طلعت، تصدقوا طلعت لما شدتها من الجنبين. طيب احنا كده لسه هنكمل الفيديو، لينا نصيب نكمل الفيديو. تمام، فدي الفانة. الفانة
مش وحشة كدي اف ام، كديزاين فور مانيفاكتشرابيلتي هي سهلة، هي دكر وانتاية صراح جدا، مفيش فيها اي تفاصيل. ممكن يكون فيها سلبة او حتة مسلوبة تبر في الهول ده، عشان هنا الجزء بتاع الشافت بتاع الموتور طالع فيه هنا سلبة شوية. يعني هنكمل الفيديو بتاعنا، حظنا كويس. طيب دلوقتي احنا عندنا فيه 4 مسامير كبار جوه، 4 ست سكروز تخان. فهنجيب اللي هو أدخن واحد ده ونفك. طبعا احنا كده بنفك الجزء البلاستيك الأولاني عن الجزء البلاستيك التاني. ده أول مسمار طويل. طبعا هما هنا الأربعة الأولانيين في الطول مختلفين عن الأربعة التانيين، مختلفين عن الأربعة اللي في الآخر خالص. طبعا الفيديوهات ديت، سلسلة الفيديوهات ديت مش شرط تكون لحد مهندس، لا يعني دي مش شرط ان هي يقول لك لا انت لازم تكون مهندس عشان تفك، لا خالص. يعني في حد بيحب يصلح، في حد بيحب يفك، في حد بيحب يستكشف. فالفيديوهات دي يعني عامة هي جنرال فيديوز لأي حد بيحب المجال ده. بس احنا بنبص، يعني احنا غرضنا في الفيديوهات ديت ان احنا نبص عليه من منظور التصميم. يعني احنا بنبص على المنتج من منظور التصميم، ازاي ان احنا نقدر نطور فيه، نحسن فيه، نشوف هو اتعمل ازاي، يتصنع ازاي. ده بيدينا شوية خبرة في المنتجات وفي طرق التصنيع بتاع المنتجات وفي البرودكت ديزاين وفي الديفلوبمنت. يعني ممكن تشوف حاجة مثلا في منتج، فكرة تستخدمها في منتج تاني، فده بيدينا خبرة حلوة جدا. ده آخر مسمار معانا اهو. مسامير شكل الراس بتاعها مختلف شوية. بسم الله. طيب دلوقتي احنا فكينا المنتج، فكينا النصين اهو زي ما احنا شايفين. بس المشكلة التانية اللي مواجهانا ان الشافت لازق فيه. ده راكب بمسمار كمان من جوه، فده معناه ان انت لازم تفك بالعكس، يعني تنزل الموتور كله من الهاوسنج بتاعه. يعني ده منتج complicated شوية، يعني في تفاصيل كتيرة في الديس اسامبلي بتاعه. فدلوقتي احنا عندنا مشكلة ان احنا هيتفك. يعني احنا هنا الكويل اللي جوه بتاع الموتور مربوط في الاتنين بمسمارين، فده عشان يتفك لازم يتكسر. يعني برضو احنا وصلنا لحارة سد زي ما بيقولوا. يعني جوه هنا الشافت بتاع الموتور مربوط في الجزء ده بمسمار، والهاوسنج بتاع الموتور مربوط في الجزء التاني ده بمسمار. طب انت واحد عايز تفك، هتفك ازاي؟ فده يعني سؤال نسأله للناس بتوع شركة انجو، الشركة الصينية دي. نقول لهم دلوقتي يا شباب، يا اللي عملت ديزاين للمنتج ده، احنا عايزين نفكه، هنفكه ازاي؟ ده سؤال يطرح نفسه. تمام. فدي مشكلة كبيرة.
المشكلة الأكبر كمان شكلنا، يعني هو كده دخل بس مش داخل مظبوط، مش ده الهاوسنج بتاعه. هو شكله مش نص دايرة، يعني الجزء اللي تحت مش مدور، عشان كده هو ليه تطبيعة معينة. تمام، هو كده المفروض الظبطة بتاعته كده، اللي هو المفتاح مع الجزء بيطلع الهواء. طيب للأسف كان نفسنا نفك أكتر من كده، بس يعني مش هيساعدنا الحظ، فهنبدأ نجمع تاني. طبعا كمية مسامير كتيرة جدا، مش عارف ليه في المنتج، ومفيش standardization شوية يعني، أو لا يعني ممكن نقول الستاندرد موجود إن احنا عندنا مسامير كلها بتتفك mainly بنفس المفك. طبعا لازم تربط جامد، بس يعني ما تحاولش ان انت تقرص قوي، تربط جامد عشان ده بيتحرك فيه، هيبقى فيه فايبريشن كبيرة عشان ما يتفكش، وفي نفس الوقت ما تحرقش قوي وانت بتربط، عشان حتة المسمار الراس ما تبص وممكن تكسر البلاستيك، يعني في مشاكل كتيرة ممكن تقابلك. فانت بتحاول على قد ما تقدر ان انت يعني تربط جامد، بس مش جامد قوي يعني. طيب اخر مسمار في القاعدة، اهم حاجة نتأكد ان المنتج شغال تمام جدا زي الفل، مفيش فيه مشكلة. طبعا مفيش اي assembly او disassembly percussions، يعني احنا بنجمع زي ما احنا يعني حاسين كده. ركبنا المروحة تاني، الصامولة بتاعتها، تمام كده. وممكن نجرب ان كله شغال كويس. بسم الله، يعني كده المنتج شغال كويس، مفيش فيه مشكلة. هنبدأ نقفل. هو انا عندي المفروض ان في اير جان، بس الاير جان للاسف مش بيبقى ريكومندد في الفك بتاع الحاجات دي. الاير جان اللي هو مسدس الهواء، عشان زي ما قلنا الاير جان ده بيبوظ الراس بتاع المسمار، وساعتها بقى لازم تعمل له بقى قصص، يعني تاخده بالصاروخ او تطير راس، فندخل في قصة مش لذيذة. مسامير كتيرة قوي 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 في المنتج ده، ممكن الاستغناء عنها بفيتشرز مختلفة توفر علينا مجهود التجميع وتوفر على الشركة. يعني أنا واحد بنتج مثلا ألوفات أو ملايين من المنتج ده، فوقت التجميع بتاع الحاجات دي، بغض النظر إن في روبوت ممكن يكون بيجمع، بس في نفس الوقت يعني الوقت طويل،
وده مش حاجه حلوه. اتاكد ان كل الفيش داخله جوه وكله تمام، كله تمام وزي الفل. نبدا نقفل. وفي نفس الوقت يعني انا كواحد شركه كبيره مثلا، مسامير بدل ما اجيب طن هجيب نص طن مسامير عشان اقفل بيها المنتجات اللي عندي. ده كله ليه؟ ان انا ببدا احسن في المنتج اللي عندي، في التصميم بتاع المنتج اللي عندي، وانا بعمل له التصميم في الاول. احنا كل ده لسه بنتكلم على مرحله ما قبل الانتاج، يعني انت لسه ما انتجتش المنتج ده، لا انت بتتكلم على مرحله التصميم، مرحله الديزاين بتاعتنا. تمام. فكبرودكت ريفيو في زلات قليله في البلاستيك كدي اف ام، كحاجه ديزاين فور مانيفاكتشرابيلتي. المنتج سهل يتصنع، تفاصيله كتيره. ممكن ان انا ابدا استغنى عن الجزء البلاستيك ده. يعني انا كنت عامل المشروع اللي انا كنت عامله كان على بلاور برضه زمان، كان حلو جدا يعني بصراحه، هو كان عاجبني قوي بغض النظر ان انا يعني عشان مش عشان انا اللي عامله. بتحاول ان انت تغير في الديزاين بحيث ان انت تستعوض عن اجزاء ممكن ما تستخدمهاش. يعني احنا ليه نعمل ده حتتين؟ طب احنا ممكن نعمله حته واحده، والسلوك والراوتنج والزرار نخليه في مكان تاني، ماشي. او ممكن عشان الهاندل ده يبقى جزء واحد فانت تعمله حته واحده. يعني ليها تفاصيل وليها قصص كتيره جدا. عايزين نتاكد ان هو شغال زي الفل. شغال تمام جدا كويس. في النهايه حابب اشكركم، ويا رب الفيديو ده يكونوا استفدتوا منه حاجه حلوه وجديده ومفيده. واستنونا الفيديو اللي جاي ان شاء الله، هيبقى فيه شنيور او دريل او متقاب. احنا حاولنا في الفيديو ده نتكلم باللغه العربيه على قد ما نقدر، وان شاء الله باذن الله مكملين فيديوهات. وتابعونا وما تنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب للشانل كنوع من التشجيع. وان شاء الله باذن الله انتظروا الفيديوهات اللي جايه. اشوفكم الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.